السلام عليكم، كي درتو؟ بخير؟ نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم مملحات اولا mini cakes مالحين كيجيو لذاذ الصراحه، بمقادير بسيطة وبطريقة حتى هي سهلة كيف ما غادي تشوفوا معايا، وكيوجدوا دغيا دغيا، يعني دغيا توجدوهم، ما فيهمش تماره وكيجيو لذاذ. غادي تجربوهم وغادي يوليو معتمدين عندكم. اذا غندوزو المقادير وطريقه التحضير. اذا اول حاجة عندنا 3 ديال البيضات، عندنا نص كاس ديال الحليب، نص كاس ديال الزيت البلديه، الا ما كانتش بلديه كديروا رومية. هنا واحد الياغورت مسوس، واحد خيزوه وحده محكوكه، واحد حك ديال الطون، وشوية ديال الزيتون اسود مقطع وزيتون اخضر مقطع، وشوية ديال الفلافل ملونين مقطعين هكا. الا كانت عندكم غير وحده ديروا غير وحده ماشي مشكل. وقزبور ومعدنوس، شوية الملحة، شوية البزار، شوية التحميره، شوية ديال التحميره fumée الا كانت، شوية الهريسه، وشوية ديال الموزاريلا اولا في اي فرماج عندكم، شوية ديال بودره الثومه ولا دريس ديال الثومه وبودره البصله، ولا ما كانش ديروا ممكن ديروا بصله مشحره وتضيفوها. صافي كتخلطوا كلشي على هذا الشكل هذا. كتضيفوا 180 غرام ديال الطحين وكتزيدوا خمارة وحده، يعني كتضيفوا الطحين كي بالنص بشوية بشوية، ومن بعد كتضيفوا خمارة وكتخلطوا الكل على هذا الشكل هذا. يعني ساهل الطريقة كيف ما شفتوا معايا، ساهله بزاف. صافي كناخذوا اي moule عندنا اللي بغيتو، اولا كويغطات ديال ال madeleine الا بغيتو ديروا فيهم ماشي مشكل، اولا moule واحد ممكن تكتفيو به وديروها عائلية، علاش لا، راه كتجي زوينة. صافي هنايا كيف ما شفتوا معايا كنديروا هنا تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال الخليط، كتساع لينا 12 نيشان، يعني قد ال moule. وهنا بعد ما طابت كنزينها بفرماج وشوية المعدنوس، وبالصحه والراحة. الى فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله.